السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا في هذا الشكل الجديد ديال vestidos. مرحبا بكم. الثوب ديالهم رائع، من اجمل الاثواب كيف ما كتشوفوا. اليدي ديالهم كاملين بلاستيك، يعني vestidos رائعين، الالوان رائعين ما شاء الله، اللهم زد وبارك في ذلك. هذا vestido يعني بالحزام ديالو. شوفوا كذلك هذوم ديال الجين رائعين حتى هما، فضفاضين بالنسبة للنساء، خصوصا النساء اللي كيديروا الحجاب ما شاء الله. انتم هذا على شكل قميجه ولكن هو vestido، الشكل ديالو رائع جدا ما شاء الله، اللهم زد وبارك في ذلك. انتم عاود هاد اللوين هذا الخضر ديال flores كاملين باللاستيك، يدهم فيهم لاستيك كذلك. يعني في الوسط عندهم الحزام كيجتمع يعني على حساب ال taille ديال كل وحده. اغلبية ديال هاد vestidos هذوما اللي فيهم flores كيمشيو talla única، talla estándar. هادوم كاملين talla estándar. ال vestidos طوالين تبارك الله، اللهم زد وبارك في ذلك. الا هادوم كيمشيو كيف ما كتشوفوا معايا، هادوم كيمشيو بالطايات. هادوم sí، هادوم فيهم الطايات، عندهم الزواقه حتى القاع، رائع حتى هما، اللهم زد وبارك في ذلك. vestidos كاملين عندهم اليدين ديال اللاستيك يعني كيجتمعوا. هانتوما هذا كذلك حتى هو كيمشي بالحزام، هذا يدو ما فيهش اللاستيك. هذا كذلك الطايه، هادوم فيهم ثلاثة ديال الالوان. اذا مرحبا بكم دائما وابدا، نحن رهن الاشارة ديالكم.